السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديال الإلكتروستاتيك على الموقع www.exomaro.com. الحصة الفايتة بدينا بأول فيديو في الشابتر التالية وهي تيوريم دو غوس. شنو درنا فيها؟ عرفنا لا ديفينيسيون ديال لو فلي وقلنا لو فلي دو شون إلكتروستاتيك وعطينا لا غولاسيون ديالها اكسيتيرا. اللي ما شافش الحصة الفايتة يمشي يشوفها باش انه يقدر يفهم هاد الحصه. صافي سي بيان. هاد الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا فيها لو فلو دو ان فيكتور اترافي على سيرفاس فيرمي. يعني غادي نهضروا على لي سيرفاس فيرمي، يعني غادي نديمونطريو تيوريم دو غوس. سي بيان. قبل ما نشوفوا نديمونطريو تيوريم دو غوس اكسيتيرا، ندوزو فواحد المراحل باش نفهموا اكزاكتومون تيوريم دو غوس. سي بيان. اخر حاجه الى بغيتو عاقلين درنا في الفيديو الفايت درنا واحد لا فوليم فيرمي سيرفاس فيرمي واحد سيرفاس فيرمي يعني باراليبيبيد لقينا لو فلو ديالو كيساوي زيرو. صافي حيت كنهضروا على سيرفاس فيرمي يعني واحد السطح مسدود، يعني واحد السطح مقفول. اكزومبل بحال ديك كانيط سي سامبلومون هذاك السطح على شكل سيلندر مقفول، يعني ان داك الفوليوم اللي وسطو ما كيخرجش لبرا. شي سامبلومون داك الهواي ولا كوكا ولا اكسيتيرا اللي وسطها ما كتخرجش لبرا، كيكون مقفول. دونك هذا هو التعريف ديال سيرفاس فيرمي. كاين الاشكال بزاف، كاين باراليبيبيد كيما شفنا في الحصه فاتت، شفنا كاين سفير، كاين سيلندر اكسيتيرا. دونك هادو يقدر يحطهم البروف بليز اكزام، دونك خاصك تكون ضبط المسائل ديالك كامله. معليش. غادي نحاولوا اننا نبداو دونك نعطيو واحد ليكزومبل نسمو واحد باراليبيبيد بحال هذا. سي بيان، ها هو الشكل ديالو هذا طن بحال هكا تقريبا. صافي بحال هكا. سي بيان. صافي سي بيان. نقولوا ان الطول ديال هذا، دونك هذا الطول ديالو وهذا بي. سي بيان. صافي نقول واحد لو شون الكتروستاتيك ديزنا بحال هكا. هذا هو لو شون الكتروستاتيك يونيفورم اكسيتيرا. هادشي شرحنا في الحصه فاتت. سي كوا سا يونيفورم، سي كوا سا نون يونيفورم. ركز معايا مزيان في هاد لو بوين هادي، لانهم غادي نحاولوا اننا نديمونطيو تيوريم دو غوس بواحد المراحل. دونك خاصنا نضبطوا المسائل ديالنا بعدا عاد نشوفوا هاد تيوريم دو غوس شنو كتكون. الحصه الفايته كان عندنا بحال هاد الشكل هذا. المهم باراليبيبيد لقينا لو فلو دو شون الكتروستاتيك ايكال زيرو. هادشي اللي عاد نعاودو نشوفو دابا ونتاكدوا نشوفوا واش ايكال زيرو سي سامبلوم. صافي اول سؤال نقدر نطرحو عليك هنايا باش نضبطوا المسائل ديالنا. الا رسمت لك بحال هذا الرسم هذا وقلت لك ان لو شون الكتروستاتيك كيمروا يونيفورم هكا، السؤال مطروح واش لا شارج كاينه وسط هاد السيرفاس فيرمي ولا ما كايناش؟ لا ما كايناش. وكان كانت لا شارج هنا اكزومبل نديرو بحال نرسمو هنايا. دونك اكزومبل بحال هكا سي سامبلومون. كانت لا شارج هنا نقولوا حنا بوزيتيف، كيوب بوزيتيف. دونك لو شون الكتروستاتيك غتكون هكا. دونك غتكون خارجه هنايا، خارجه هنا. دونك نون يونيفورم وخارجه في جميع الجهات. صافي. وكانت لا شارج وسط هاد السيرفاس فيرمي. اما هنايا دونك لا شارج ما كايناش وسط السيرفاس فيرمي. سي بيان. دونك هاد لو بوين ركزوا فيها. هادشي راه قلناه في دوك لي فيديوهات الاولين. قلنا ان حيت كيكون عندنا واحد لا شارج بوزيتيف، فان هاد لا شارج بوزيتيف كتقدر انها دير لنا واحد لو شون الكتروستاتيك، وهاد لو شون الكتروستاتيك كتنشئهم في جميع الاتجاهات. دونك ولكن كيكونوا اتجاهات خارج منها، يعني خارجين منها بحال هكا. دونك هادو هما لو شون الكتروستاتيك اللي كتنتج لنا هاد لا شارج. الا كانت نيجاتيف دونك كيكونوا هاد لو شون الكتروستاتيك داخلين عندها في جميع الاتجاهات. وشي شرحناه في الاول دوك الشابيتر الاولى في الالكتروستاتيك. سي بيان. دونك دابا فهمنا ان هذا الشكل هذا ما فيش لا شارج الوسط، يعني لا شارج ايكال زيرو. سي تري بيان. نحاولوا
نطبقوا لا غولاسيون اللي شفنا في الحصه الفايته بالنسبه لو فلو دو شون الكتروستاتيك. الوغ باش نحسبوا لو فلو دو شون الكتروستاتيك كنقولوا ان لو فلو دو شون الكتروستاتيك كيساوي لنا دونك قلنا لنا كيساوي لنا لانتيغرال دو بما ان هذا فيرمي دونك كنا كنقولوا دوير هنا سيغما دونك ديال دي دو اس صافي. سي بيان. هي اخر حاجه استنتجناها في الحصه الفايته. الوغ هذه هي المرحله الاولى، غادي نحطوا لا غولاسيون ديالنا. المرحله الثانيه هذه هي المرحله الاولى. المرحله الثانيه وهو نحاولوا اننا نفرقوا على حسب السطوح اللي عندنا، على حسب السيرفاس اللي عندنا. شحال من سيرفاس عندنا يعني؟ ها واحد، هذا واحد دونك نسميوه هذا واحد، هذا جوج صافي، هذا ثلاثه، هذا السطح أربعة، هذاك اللي خمسة، وهذا اللي عندي هو ستة، يعني ستة السطح. دونك ستة السطح، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة. سي تري بيان. الوغ يعني غادي نفرقو هاد الانتيغرال ديالنا ستة ديال لي زانتيغرالات. يعني الانتيغرال الأول دونك غنسميه واحد ديال دي دو اس بلوس الانتيغرال الجوج ديال دي دو اس بلوس الانتيغرال دونك غنسميه جوج بلوس الانتيغرال ثلاثة ديال دي دو اس بلوس ربعة دي دو اس دونك بلوس الانتيغرال دي دو اس هادي ربعة هي خمسة بلوس لا ديغنيير دونك كتبان لكم ديك البارتي مكتبانش. المهم دونك لا ديغنيير بلوس الانتيغرال ديال ستة دي اس على حسب السطوح اللي عندنا. سي بيان. قلنا ثالث حاجه كنديروها هي كنشوفوا اللي السطح الموازي مع لو شون الكتروستاتيك. الا كان واحد السطح موازي مع لو شون الكتروستاتيك فان لو فلو ديالو كيساوي زيرو. هادشي شرحناه في الحصه الفايته، اللي مشى الحصه الفايته يمشي يشوفها. دونك الا جينا نشوفوا واحد وي كيقطعوا دونك ما كيساوي لنا زيرو. دونك جوج كيقطعوا وي ما كيساوي لنا زيرو. دونك واحد جوج ما كيساوي لنا زيرو. ثلاثة السطح ثلاثة مع دونك متوازيين يعني ليغال زيرو. سي سامبلومون يعني الا شفنا لي فيكتور ديال هاد السيرفاس غادي يكون هكا وغادي يكون بروبونديكولار مع هذا. عطينا 90 كوس 90 ايكال زيرو اكسيتيرا. دونك غتعطينا لو فلو ايكال زيرو. دونك غنشوفو ثلاثة، نشوفو ربعة فيها ربعة. دونك هذا هو ربعة ياك. دونك ربعة مع هذا دونك هون باغاليل دونك ايكال زيرو. سي بيان. نشوفو خمسة دونك هذا خمسة وهذا دونك اشنو باغاليل يعني زيرو. نشوفو ستة ومع هذا يعني باغاليل يعني زيرو. ما بوسيبل يتقاطعو صافي. راه كنقولو سيرفاس ماشي فوليوم. سيرفاس كان السيرفاس الخارجي هنا صافي. سي تري بيان. دونك هادشي كامل زيرو. دونك هادي زيرو مشات، هذا زيرو مشى بقى لنا جوج سطوح، بقى لنا السطح واحد وجوج. دونك كنطبقو لا غولاسيون ديالنا اللي عندنا غتخرج لانها كونستونت يونيفورم. دونك غتخرج دونك غادي يبقى لنا الانتيغرال ديال دي دو اس. دونك دي دو اس وهي المساحه. دونك الانتيغرال يعني غادي نحسبوا المساحه ديال واحد. الا جينا دونك هنايا قبل بعدا دونك هذه فيكتور دونك نقدرش نخرجو دونك فيكتور. دونك كنحاولوا قبل بعدا نحاولوا اننا نكتبوه على شكل دونك نكتبوا هذه راه نضرب هنا برودوي سكالير باردون. دونك خاصك دير برودوي سكالير. دونك هذا كتساوي لا نورم ديال فوا لا نورم ديال هذا يعني دي دو اس فوا كوس الزاويه اللي بين و اس. الزاويه اللي بين و اس. شوف نشوفوا الاول ها هو الاول. دونك الا قلت لك فين راه راه باين ها هو سي بيان. الا قلت لك دي دو اس دونك دي دو اس دونك واش غادي يكون في هذا الاتجاه ولا في الاتجاه؟ قلنا ان ديما لا فيكتور ديال السيرفاس ديما كتكون خارجه من السطح. ديما كتكون خارجه. دونك بحال قلنا لا فيكتور ديال دونك ديما كيكون خارج. دونك هذا خاصو يكون خارج ماشي يدخل. دونك خاصو يكون خارج يعني ها هو الاتجاه ديال دي دو اس. دونك هاد الزاويه هادي شحال هي 180 درجه. دونك هنايا هادي 180 دوغري. سي تري بيان. بلوس الانتيغرال الثاني بالنسبه ل في دي دو اس لا ميم شوز كوس الزاويه اللي بيناتهم. دونك حنا الانتيغرال الثاني يعني هذا السورفاس الثاني. الوغ نشوفوا دائر وي خارج هكا. دي دو اس
كنقولوا ان ديما لا فيكتور ديال السيرفاس ديما كتكون خارجه من السيرفاس، يعني هذا الاتجاه. دونك دي دو اس يعني نفس الاتجاه، يعني كولينيير، يعني انه الزاويه بيناتهم هي زيرو. صافي سي بيان. دونك الى جينا نشوفوا هنا هذه شحال كتساوي لنا موان زال هذه سي تري بيان. دونك كتشوفوا دابا نخرجوها سي سامبلومون نخرجوها. دونك لانتيغرال دوبل ديال دي دو اس. دونك لانتيغرال دوبل ديال دي اس يعني المساحه ديال دي دو اس. دي دو اس هي مساحه ديال الطول في العرض عندنا مستطيل، نحسبوا هاد البلاد سوغ هاد السيرفاس هاد المساحه. دونك ا في بي يعني ا في بي نروبلاسيو هذا بالمساحه ا في بي بلس. دونك هاد خرج هنايا. دونك لانتيغرال دوبل ديال دي دو اس. دونك هنا قلنا ناقص واحد ما نساوهاش، ناقص واحد يعني تكون عندنا الناقص هنايا لان يعكس 180 درجه من الناقص هي الناقص. دونك هذه لا ميم شوز الطرف الثاني ا في بي حتى هو لا ميم شوز نفس المساحه ا في بي. دونك توجور ايكال زيرو. ايكال زيرو سي تري بيان. نحاولوا ان ناخذوا عاوتاني شكل اخر ونشوفوا واش هذا لنا زيرو ولا لا. الوغ نشوفوا عاوتاني شكل اخر نسيو هادشي. الوغ ناخذوا سيلندر اكزاكتومون سيلندر. قلنا سيلندر ها هو سيلندر الدراري، ها انتوما داكشي بسيط بزاف. الوغ قلنا اول حاجه كنحطوا لا ريلاسيون ديالنا. لا ريلاسيون ديالنا شي سامبلومون هو لو فلي كيساوي لنا لي زانتيغرال دوبل، يعني بما انه فيرمي نديرو دوره تما فيرمي برودويز كاري هذه دي دو اس لا فيكتور فوا دي دو اس. المرحله الثانيه وهو كنشوفوا كنفرقوا هاد دونك هذه المرحله الاولى كتكون لا غلاصيون. المرحله الثانيه يعني كنفرقوا هاد السيرفاس ديالنا شحال من سيرفاس كيتكون منه هاد السيلندر. ها السيرفاس الاول ها واحد ها جوج وهذا ثلاثه. سي تري بيان يعني ثلاثه، يعني نقسموه ثلاثه لي زانتيغرال. دونك الانتيغرال الاول دي دو اس سميه واحد نزيدو الصربات دي دو اس. دونك قلنا هنايا باش نرسموها هكذا. دونك هي هادي، يعني ان هاد السيرفاس مالو لا شارج اللي الوسط شحال كتساوي صفر. سي تري بيان. دونك جوج ديال دي دو اس. دونك واخيرا دونك ديال دي دو اس ديال 3. الوغ غنسولكم السؤال الثالث وهو عطينا لو اون باراليل، يعني السيرفاس اللي ما كيخترقناش السيرفاس اللي اون باراليل مع شكون هو شنو هو 3 في السطح 3 سامبلوم. لان الا رسمنا لا نورم ديالو، الا رسمنا داك النورمال ديالو هو هذا النورمال، يعني هكا هو اس. الا جينا نشوفوا بيناتهم هي 90، يعني الكوس 90 شحال تساوي صفر، يعني هذا 3 كيساوي لنا صفر. الوغ اللي ما فهمش شي راه شفنا في الحصه الفايته اكزاكتومون ضبطنا المسائل ديالنا. الوغ نمشيو للسطح 1 سي سامبلومون غيساوي لنا دونك هذا كما العاده لانتيغرال دو غادي نحولوه يولي دونك هنايا برودويس كاري باش ما ننساوش. دونك كتولي دي دو اس كوس شحال الزاويه اللي بين و اس. نشوفوا الزاويه اللي بين و اس بالنسبه فين راه لا فيكتور ديال دي دو اس كيكون خارج من السطح ها هو دي دو اس. دونك وهذا العكس ديال او. دونك هذه ما كيتجاه ديالنا. دونك هنا 180 درجه 180 درجه زائد الانتيغرال دوبل ديال السطح الثاني في دي دو اس لا ميم شوز في كوس شحال دوغري هنايا. دونك الدرجه هنايا. دونك هنايا هنايا لا ميم شوز دي دو اس في نفس الاتجاه نكون دونك زيرو بيناتهم زيرو الزاويه زيرو. دونك هذه كتساوي لنا هذه كتساوي لنا ناقص سي سامبلومون. الوغ غتساوي لنا ناقص غتخرج الانتيغرال ديال واحد دي دو اس بلس l'intégral دوبل ديال جوج ديال دي دو اس. الوغ نشوفوا دي الانتيغرال هذه يعني المساحه ديال المساحه هذا على شكل شنو ديسك. دونك الديسك دونك المساحه ديالو باينه، المساحه ديال الديسك وهي بي ار في ار شعاع في شعاع في شعاع في شعاع، يعني ار او كاري في بي، يعني كتساوي لنا ناقص اف بي في ار في ار يعني ار او كاري سيريا سميو شعاع ار او كاري صغيره زائد لا ميم شوز. هنا راه نفس الاسطوانه نفس السيرفاس اكسيتيرا غتعطينا اف بي في ار او كاري. دونك هذه تمشي مع هذه ايكال زيرو. دونك هنايا فين تجي تيوريم دو غوس تبسط لنا الحاجه بسيطه. اش كنتو كتقول لنا تيوريم دو غوس؟ تيوريم دو غوس سي سامبلومون كتقولك ان لو فلي كيساوي لنا l'intégral. دونك هنايا فيرمي كنهضروا على سيرفاس فيرمي، عقل عليها سيرفاس فيرمي ماشي توجور صافي سيرفاس فيرمي
كتساوي لنا او في دي دو اس. هادشي شرحناه في الحصه الفايته، ديمونطرينا على هادي ياك. اشنو كتساوي لنا سي بوس؟ اشنو قال لنا؟ شي سامبلومون جاب لنا معلومه كتساوي لنا لا شارج في الانتيريور، يعني لا شارج في الانتيريور ديال السيرفاس فيرمي مقسومه على ايبسيلون زيرو. دونك بلا ما تخدم حتى هادشي اون ديريكتومون تجي لهادي واش وسطها لا شارج؟ ما وسطهاش. دونك لا شارج كتساوي لنا زيرو هنايا، دونك عندنا زيرو على ايبسيلون زيرو كتساوي لنا زيرو اون ديريكتومون كيما شفنا فيه بلا ما بقى نديرو هادشي. دونك تيوريوم دو بوس هي هادي شي سامبلومون. هاي سي تري بيان، لان قلنا حنايا اي تيوريوم كتجي من بعد كتسهل لنا المسائل ديالنا صافي. شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ دابا غادي نشوفو الا حطينا لا شارج الوسط شحال تساوي لنا. سي بيان واش غتخرج لنا النيت كيو اي على ابسيلون. الوغ دونك هادي كتحفظ كتضبط المسائل سي سامبلومون. الوغ نحيو هادشي. الوغ نبقى في راه المنحات معليش نمشيو بيدينا كاينش مشكل. الوغ نحاولوا نهزو شي شكل من الشكل. اشنو درنا باغابيتي، درنا سيان، نديرو دابا السفير صافي باش نحاولوا اننا نويو شويه. الوغ السفير ها هو السفير صافي. في السونتر ديالنا نحطو واحد لا شارج كي سميوها كي بلس بوزيتيف صافي. هاد لا شارج بوزيتيف في الوسط سي تري بيان. لا شارج وحده في الوسط سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هنايا شنو كاين وسط هذا راه سيرفاس فيرمي على شكل سفير. سي بيان سفير. يعني هنايا الا جينا للكونديسيون دو غوس اون ديريكتومون غتحط له تقول له ان لو فلو كيساوي لنا كيو على ابسيلون زيرو بلا ما تعيا راسك صافي. اون ديريكتومون كيو على ابسيلون زيرو صافي. دابا غادي نشوف واش غتخرج لنا كيو على ابسيلون زيرو بالقواعد اللي عندنا صافي. سي تري بيان. الوغ شوف معايا مزيان. الوغ غنحاولوا اننا نشوفو. دونك حنا كنهضروا على سيرفاس يعني سيرفاس. دونك كنهضروا على واحد لو بوين هنايا نسميوها ام. هاد لو بوين ام سامبلومون هاد المسافه هادي دونك نسميوها ار. سي بيان. دونك يعني هاد لو فيكتور يونيتير هذا هو يو. سي بيان. دونك في هاد البوين ام الا جينا نرسمو السطح ديال اي سفير ولا شي حاجه هو المركز. دونك السطح راه هو هذا. دونك هذا هو السطح هو دي دو اس يعني جزء من هذا السطح سميوه دي دو اس صافي. سي سامبلومون. الوغ درنا الا قلت لك فين راه لو شون الكتروستاتيك بالنسبه لهاد البوين هادي ام شكون كيكون الا بينا بوزيتيف. دونك غتكون خارجه مع هادشي شرحناه في داك الفيديوهات الاولين كاع. سي بيان. الوغ نحاولوا دابا شوف معايا مزيان. نحاولوا دابا نطبقوا لا ريلاسيون ديالنا واش غتخرج لنا نفس النتائج ولا لا. الوغ كنعرفوا ان دي دو في ديال لو فلو اشنو كتساوي لنا او ام على برودوي سكالير دي دو اس. هادشي ديمونطريناه في الحصه الفايته حتى الان ما جبنا والو. دونك او ام يعني لو شون الكتروستاتيك في البوين ام. شحال كتساوي لو شون الكتروستاتيك في البوين ام؟ دونك خاص تكون ضبط المسائل ديالك. هادشي شفناه في الشابيتر الاولى. سي سامبلومون كتساوي لنا كيو على 4 بي ابسيلون زيرو ياك فوا لو فيكتور يونيتير هو هذا سميناه يو ياك لو فيكتور يونيتير اي مقسومه على المسافه هذه من هذه سميناها ار يعني ار او كاري. سي بيان فوا اش فوا دي دو اس. دي دو اس لا فيكتور دي دو اس دي دو اس اللي قلنا ديال السطح. سي بيان. قلنا ان السطح كل سطح سي سامبلومون كاين عنده واحد لا فيكتور دي دو اس. وي هاد دي دو اس هو ديال السطح. دونك وهاد لا فيكتور دي دو اس كيكون فيه واحد النورمال ان هو اللي كاين يونيتي ديال هذا. عقلتو على هادشي درنا حصه فايته. يونيتي ديال هذا يعني ان دي دو اس شحال كتساوي لنا لا نورمال ان لا نورمال يعني يونيتي ديال هذا في دي دو اس. دونك هادشي شفنا الحصه الفايته. الوغ حنا خدمنا باس بلاصه دي دو اس ومن حيت كنهضروا على دي دو اس يعني كنهضروا على واحد الجزء من هاد اس. دونك هذا هو اس. دونك حنا زينا واحد لو بوين هنايا سميناه دي دو اس بوين.
سي بيان. يعني دي دو اس هنا باش نروبلاسيوها، دونك دي دو في كتساوي لنا كيو على 4 بي إبسيلون زيرو، ففيكتور إي هو الأونيتير ديال من البوان كيو الشون إلكتروستاتيك على ال أوكاري، المسافة ما بين لو بوان إم وما بين لا شارج كيو فوا دي دو اس. دي دو اس نروبلاسيوها بإن دي دو اس. صافي سي بيان. ان فين راه ان وهي دونك ها هي ان نرسموها هنايا، ان وهي من البوان ام هي هذه هي لا فيكتور اونيتير ان، مالها هي وهذه دونك يعني انهم ماشيين اون باراليل يعني توازيين. الوغ اون ا يو اي ان دونك اي يو ان باراليل، دونك نرسموهم بحال هكا باراليل. اي باراليل مع اش كيعني هذا؟ يعني البرودوي سكالير ديالهم شحال كيساوي؟ دونك هادشي قريتوه في ميكانيك دو بوان، قريتوه في سباس فيكتوري فلاجير، كيساوي 1 سامبلومون. دونك البرودوي سكالير ديال هذا كيساوي 1، دونك كتولي لنا دي دو في كتساوي لنا كيو على 4 بي إبسيلون زيرو، دونك كتساوي 1 فوا دي دو اس على ار او كاري. سي تري بيان. الوغ حنا بغينا لي فلو، يعني اش غنديرو لانتيغرال ديالنا سي سامبلومون، يعني لي فلو ديالنا اش كيساوي لنا لانتيغرال. دونك كيو كونستانت ثابته، 4 بي إبسيلون غتخرج ثابته، دونك سي سامبلومون كلشي هادي خارج هنايا. ار حتى هي ثابته لان هنايا عندنا شنو عندنا سفير، دونك هاد ار هادي سي سامبلومون تكون ثابته. سي بيان. يعني هاد كيو على 4 بي إبسيلون زيرو على ار او كاري ثابتين، دونك غادي يخرجوا من الانتيغرال، دونك الانتيغرال دوبل كيما قلنا ديال اش ديال دي دو اس. سي بيان. الانتيغرال ديال دي دو اس يعني المساحه، دونك هي اس هذه كتساوي لنا المساحه اس، يعني كتساوي لنا اس. سي بيان. شكون هو المساحه ديال السفير؟ المساحه ديال السفير سي سامبلومون هي الا جينا نشوفو المساحه ديال السفير هي 4 بي في ار او كاري. المساحه ديال السفير اس هي اس هي 4 بي ار او كاري، دونك ار صغيره او كاري، دونك الا سمينا هذه ار صغيره. سي بيان. دونك غنبلاصيوها هنايا، دونك يعني ان في كيساوي لنا كيو على 4 بي إبسيلون زيرو في ار او كاري فوا دونك هنايا غادي نطبقو هنايا 4 بي في او كاري، دونك 4 بي تمشي مع 4، دونك 4 بي تمشي مع 4 بي، ار او كاري تمشي مع ار او كاري، شحال بقى لنا كيو على إبسيلون زيرو. يعني بلاصه ما نديرو هاد المراحل انديريكتومون ونحطو لا شارج اللي وسط هاد الفوليم وسط هاد السيرفاس مقسوم على بي على إبسيلون زيرو. الا كان عندنا هنايا لا شارج، عندنا 5 لا شارج ولا 6 كتجمعهم وكتقسمهم على إبسيلون زيرو. صافي. يعني القيمه ديال لا شارج توتال اللي كاينه وسط هاد السيرفاس مقسومه على إبسيلون زيرو، هذا هو لي فلي. دونك جا التيوريم دو كوست بسطنا الاشياء دونك باش اننا نعرفو نحسبو لي فلي ديالنا، دونك تبسطات بالنسبه للسيرفاس فيرم، كنهضرو بالنسبه للسيرفاس فيرم. سي بيان. الوغ نشوفو دابا نمحيو. دونك نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. دونك كاين لي بروف هنايا اللي بحال هاد الانتيغرال هذا، دونك حنا لقينا اون ديريكتومون حطينا هنا كيجيو كيتفلسف شويه، دونك كيديك لانتيغرال دوبل اكسيتيرا. دونك هنايا بالنسبه لو كوردوني كيقولك دونك غير حسب باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم، كيقولك اون ابور لو كوردوني كيراجع معاك شويه ميكانيك دو بوان، كوردوني سفيريك بالنسبه لو كوردوني سفيريك اون ا دي دو اس شحال كتساوي لنا دي دو اس كتساوي لنا ار او كاري في سينوس تيتا دي دو تيتا في دي دو في. صافي. افيك كيقولك افيك تيتا كتكون محصوره ما بين اش، ما بين بي زيرو اي في كتكون محصوره ما بين دي دو بي زيرو سامبلومون. الوغ شنو غنديرو دابا؟ غنحسبو لانتيغرال. دونك يعني دي دو اس، دونك لانتيغرال دوبل ديال دي دو اس كيساوي لنا دونك غنفرقو يعني لانتيغرال دوبل، دونك غنفرقو ما بين دي دو تيتا و دي دو في. ار راه تخرج لنا كونستون، دونك لانتيغرال ديال سينوس
تيتا دي دو تيتا. شكون هما البوغ ديال تيتا؟ هما اللي محصورين هنا، يعني بي زيرو. سي بيان ماشي زائد دونك في، يعني نضرب في الانتيغرال دونك ديال دي دو في. دي دو في محصورة ما بين دي دو بي زيرو. سي تخي بيان. شحال كتساوي ار او كاري؟ شكون هو الانتيغرال ديال السينوس؟ هو موان كوس. موان كوس تيتا بي زيرو سي سامبلومون فوا دونك الدالة الأصلية ديال هادي هي دي دو بي، دونك هي في الدالة الأصلية بهاك ديال دي دو إكس. شحال كتساوي؟ هي إكس سامبلومون. هنا في هي في، دونك دي دو بي زيرو سامبلومون. دونك غنعوضو هنايا تولي عندنا فاش كتبان لكم هاد البارتي هادي ما كتبانش كتبان. دونك هادي ار او كاري تبقى ار او كاري فوا دونك غنعوضو كوس بي. كوس بي هي كوس 180 هي ناقص واحد. ناقص مع الناقص يعني واحد زائد واحد، ياك ناقص مع الناقص هي زائد. كوس صفر هي واحد. سي بيان، هي واحد زائد واحد هي جوج، ياك فوا نعوضو هادي بدي دو بي. سامبلومون شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار او كاري جوج في جوج يعني 4. سامبلومون يعني سامبلومون المساحة ديال الصفر. صافي سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي. الوغ دابا درنا لي زيكزومبل. دابا هادشي درنا لي زيكزومبل ولكن ما درناش ديمونستراسيون. هادشي لي زيكزومبل خدمناهم بهذوك القواعد اللي شرحنا اللي ديمونطرينا اليوم في الحصص الفايته، ولقينا النتائج اللي عطانا تيوريم دو غوس. اما شي ديمونستراسيون مازال ما درنا. دونك دابا نديرو الديمونستراسيون. الوغ باش نديرو الديمونستراسيون غنحتاجو واحد الحاجه وهي اونغل سوليد. دونك هاد الاونغل سوليد ما نتعمقوش فيها، نعرفو فيها دوك لو بوين اللي محتاجين. الوغ غنتسجلوها هنايا، غنكتبوها هنايا اونغل سوليد. اونغل دونك هاد البارتي هادي اللي بقات سي سامبلومون ديمونستراسيون ديمونطريو اونغل سوليد. صافي غادي نديمونطريو على تيوريم دو غوس. صافي الوغ بالنسبه للاونغل سوليد اول حاجه عندنا ان دي دونك قلنا نوتي كنرمزو لها اوميغا. صافي كنرمزو لها اوميغا. وعندنا اونغل سوليد دي دو اوميغا شنو كتساوي؟ دونك اونغل سوليد كتكون بحال هكا بهذا الشكل ديالها، كيكون بحال الكون هكا الشكل هكا كون يعني دايره بحال هيا. دونك واحد هادي هي داك السيرفاس ديال داك السوليد. سي بيان. دونك هادي هي لونغل سوليد، هادي هي كنسميوها دي دو اوميغا. سي بيان. كتكون عندنا واحد البوان هنايا، دونك هذا هو كيقطعها في المركز كنسميو هكا. دونك باش كلشي نضبطو. دونك الوغ هذا دونك نقولو ان هذا هو دي دو اس كيكون خارج من عندها. دونك هذا هو دي دو يو، هذا هو يو. صافي دونك هاد المسافة من هنا لهنايا هي ار. صافي سي بيان. الوغ هاد لونغل سوليد شنو كتساوي لنا؟ هاد لونغل سوليد دي دو اوميغا. دونك هاد لونغل سوليد كتساوي لنا دي دو اس لا فيكتور دي دي اس فوا يو مقسومة على ار او كاري. دي دو اس فوا يو مقسوم على ار او كاري. هادشي اللي نحتاجو دو بوين. لو بوين الثانية وهي انه الى جينا لانتيغرال فيرمي ديال واحد. دونك حنا بغينا نحسبو على بالنسبة للسورفاس فيرمي ياك ديال سيغما دونك ديال دي دو اوميغا. دونك شنو كنرمزو لها؟ كنرمزو لهادي اوميغا. دونك وكنديرو سيغما اوميغا سيغما. وهاد اوميغا سيغما شحال كتساوي لنا؟ كتكون ديما كتساوي 4 بي، يعني لو ماكسيموم ديالها. لو ماكسيموم ديال هاد اونغل سيليت هو اونغل سيغما يعني 4 بي. سي سامبلومون هادو هما المعلومات اللي غنحتاجوهم، لان هنايا غادي نديرو الانتيغرال بوغ بالنسبه توت لي ديريكسيون. دونك غادينا 4 بي. دونك هاد جوج معلومات اللي خاصنا نعرفو سي سامبلومون باش نضبطو الديمونستراسيون ديالنا. الوغ باش نبداو الا ما كانش عندنا كان الفوليم كان عندنا السورفاس عفوا وما وصلوش الشحنه. دونك خاصنا نلقاو زيرو. الوغ نديرو اكزومبل واحد السورفاس بحال هكا، ماشي نورمال نكون اسطوانه كذا، حنا نهضرو اون جينيرال. صافي سي بيان. الوغ نقولو هذه هي الشحنه ديالنا كي، نقولو انها بوزيتيف. صافي سي بيان. دونك حنايا باش اننا نديمونطريو
على تيورم دو كوس. غادي نخدمو مع لو اونغل سوليد، يعني خاصنا نخدمو لو كوني. دونك غنقولو لونغل سوليد الاولى هي هادي، هاهي سي بيان. الوغ هادي عاد دخلنا دونك هذا دخلنا عاد دابا دونك هادي بحال قلتي دخلنا للسورفاس، دخلنا السورفاس. دونك وحيت غنخرجو السورفاس غادي نكملوها بحال هكا. دونك هاد البارتي هادي دونك هادي هي الديمونستراسيون. دونك بحال هكا. دونك هادي حيت غنخرجو من السورفاس، هادي حيت غندخلو من السورفاس، هادي غنوجدو صوب يعني دي دو اس هنايا. دونك بحال قلتي دابا دخلنا هنايا غادي نخرجو هنايا صافي. الا دخلنا هنايا فين تكون دي دو اس؟ دي دو اس كتكون اتجاه ديما كتكون خارجه من السطح، يعني تكون اتجاه هكا، الاتجاه ديال دي دو اس تكون هكا سي بيان. وهنايا دونك دخلنا ها هو كيو دخلت هنا، دونك غنخرجو هنايا. دونك الا خرجنا دي دو اس هنا فين تكون دي دو اس، نرقمو ما دي دو اس 1 و دي دو اس 2. دونك الاتجاه ديالها دي دو اس فين تكون هكا سي بيان. الوغ شو معايا مزيان. الوغ اشنو عندنا؟ الوغ غادي نديرو لا غولاسيون ديالنا اللي عارفين دي دو في. دونك حنا كنهضرو على سيرفاس اون جينيرال صافي. دونك دي دو في إيغال شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او ام بالنسبه للبوان ام فوا برودوي سكالير دي دو اس. سي تري بيان. الوغ هادي غولاسيون عندنا بالنسبه لو بوان هنايا. دونك حيت كنهز واحد البارتي صغيره بحال بونكتيي، يعني شحال كتساوي لنا؟ دونك هذا بعدا شحال كيتكون بعدا من هذا السيرفاس هذا كيتكون عندنا من دو دونك غادي نفرقوه. دونك كما قلنا كنفرقوا الاسطح. دونك هذا السطح الاول هذا نسميوه لو فلو 1 وهذا نسميوه فلو 2 صافي. غنحسبوا دابا بالنسبه لو فلو 1 دونك بالنسبه لهاد لو بوين هادي نسميوها ام 1. دونك المسافه اللي بيناتهم نقولوا هي ار 1، وهذه المسافه ما بين هنايا وما بين هنايا هي ار 2 صافي. وهادو راه واحد البونكتيل. الوغ هنايا نديرو لا غولاسيون ديالنا شحال هي الشون الكتروستاتيك. حنا دابا كنهضرو على الفلو هذا، دونك هادي نسميوها ار 1 باش يكون داكشي مقاد، لان عندنا دي دو اس 1 هادي ودي دو اس 1 نسميوها دي ار 2 صافي. غنبداو بهادي سي بيان. عندنا لو شون الكتروستاتيك فوا دي دو اس 1 صافي. دونك بالنسبه للشون الكتروستاتيك 1. الوغ شحال هادي كتساوي لنا كيو نفس كيو، لان هادو نفس كيو على 4 بي إبسيلون 0 فوا دونك هنايا مقسوم على اش؟ مقسوم على ار هاكا. دونك ار او كاري. شكون هي المسافه هنا؟ هادي ار 1 يعني ار 1 او كاري سي بيان. فوا لا فيكتور يونيتير دونك لا فيكتور يونيتير هنايا هي يو. دونك يو ما كتبدلش حتى هي لا فيكتور يونيتير هنا هي يو سي تري بيان. فوا دي دو اس 1 سي بيان. اشنو قلنا هادي شنو كتساوي لنا؟ هادي كتساوي لنا اونغل سوليد، هي دي دو اس يو ار او كاري. دونك هادي كتساوي لنا كيو على 4 بي إبسيلون 0 في دي دو اوميغا غنسميوها اوميغا 1 بالنسبه اونغل سوليد بالنسبه الاولى. دونك لا ميم شوز نفس المساله غنديروها بالنسبه للبارتي الثانيه. غتساوي لنا دو بوين ديال دي دو اس 2 سي سامبلومون شنو كتساوي لنا؟ هادي كتساوي لنا كيو على 4 بي إبسيلون 0. دونك هنا ار تغير، ار هي اللي تغير تولي ار 2 فيكتور يونيتي غادي يبقى هو هذا. دونك دي دو اس 2 سي بيان. دونك هادي باش نبلاصيوها دي دو اوميغا 2 دي دو اوميغا 2 كتكتب البروف قلنا ا دي دو اس 1. دونك دي دو اس 1 ماشي في هكا، ودي دو اس 2 ماشي هكا، دونك كتساوي موان دي دو اس 2 صافي سي بيان. الوغ دي دو اس 1 كتساوي لنا موان دي دو اس 2. دونك يعني ان دي دو اوميغا 1 فإنها كتساوي لنا موان دي دو اوميغا 2 سي تري بيان. دونك يعني ان دي دو
يعني ان دي ديال لو فلو توتال، هذه الفلو توتال كتساوي لنا دي دو الفلو 1 بلس دي دو الفلو 2. دونك هذا هي الديمونستراسيون، يقدر يحطوك البروف ولا شي حاجه ديمونطري، خاصك ديمونطري له ترسم له شي وتصايبو. دونك هذه شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كي على 4 بي إبسيلون 0 دي دو أوميغا 1، دونك زائد لو فلو الثانية راها هي هذه، يعني كي على 4 بي إبسيلون 0 دي دو أوميغا 2. حنا قلنا أوميغا كتساوي لنا موان أوميغا 2، يعني إلا عوضنا هنايا ب 2 غتعطينا موان، دونك هذه غتمشي مع هذه، دونك غتعطينا 0. دونك يعني أن دي دو لو فلو كيساوي لنا 0، وهذاك يعني أن لو فلو كيساوي لنا 0. سي تري بيان، صافي سي بيان. الوغ غنمحيو هذا ديمونستراسيون بسيط. دونك غنمشيو محينا اشنو قلنا هنا؟ قلنا لنا ثاني حاجه هي الانتيغرال دوبل ديال دي دو اوميغا، كنسميو اوميغا سيغما كتساوي لنا 4 بي. سي بيان. دابا نشوفو الا كان وسط الشوج، دونك وسط، دونك هذا هو لا فوليوم ديالنا هي كي، كاينه الشحنه الوسط. سي بيان. هنايا دونك انا زيرو بارتي بحال هكا، كون هاد الكون هنايا هذا هو الفيكتور يونيتير يو، سي سامبلومون هذه هي او، دونك حتى هو موازي مع هذا دي دو اس، سي سامبلومون هذه هي دي دو اس. سي تري بيان. الوغ غنديرو نفس الحاجه اللي درنا هنايا، نفس الحاجه، ونشوفو شحال عطينا دي دو اوميغا كتساوي لنا او ام في بوان ام، دونك غادي تسميو بوان ام فوا دي دو اس. سي تري بيان. دونك كتساوي لنا كي على 4 بي إبسيلون 0 فوا ار او كاري، دونك هاد المسافة من هنا لهنا نسميوها ار او كاري، في لا فيكتور يونيتير هو اي فوا دي دو اس. قلنا هادي شنو كتساوي لنا؟ كي على 4 بي إبسيلون 0، يعني كتساوي لنا هادي، قلنا كتساوي لنا لونغل سوليد، يعني دي دو في. حنا بغينا هنايا بغينا في، يعني في شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا انتيغرال دوبل، دونك غتخرج هادي كي على 4 بي إبسيلون 0 كيخرجو، دونك الانتيغرال دوبل ديال دي دو ار ديال سيغما شحال قلنا كتساوي هادي؟ كتساوي لنا كي ديال 4 بي إبسيلون 0 فوا لونغل سوليد سيغما، دونك هادي شحال قلنا هي 4 بي، دونك كتساوي لنا كي على 4 بي إبسيلون 0 فوا 4 بي، دونك هادي تمشي مع هادي، دونك كتبقى لنا كي على إبسيلون 0. دونك هدا ديمونستراسيون شي حاجة بسيطة بزاف، سامبلومون راكم فهمتو القضية كيفاش دايرة. دونك حنا استنتجنا على تيوريم، دونك حيت سمات تيوريم دو غوس، يعني أن هاد لا غولاسيون غنكتب دابا تيوريم دو غوس، سي سامبلومون هي الفلو كيساوي لنا لانتيغرال دوبل فيرمي بالنسبة للإسباس فيرمي، صافي بالنسبة للسيرفاس فيرمي، يعني او دونك ديال دي دو اس كتساوي لنا كي initial intérieur de surface et Q ديال intérieur de surface على إبسيلون 0. سي بيان. دونك انا عطيتك واحد الحجم كيلكون كيما كان داير بحال هكا، قلت لك ان وسطو كاين واحد كي قدروها بحال 13، دونك القيمه ديالو 13، دونك شنو غادير ديال 13 مقسوم على إبسيلون، دونك هذا هو ديفلي. سي سامبلومون صافي، سي سامبلومون تيرم دو كوس بسطات لنا الحاجه. الوغ نتمنىكم واحد الموفق في الدراسه انا كولون، دونك نتمنىكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال الكور ديال الالكتروستاتيك.